السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم. وهلا هون مثل ما نكون شايفين انا عندي هون انواع خضرة، انا عندي هون فلفلة ملونة مثل ما نكون شايفين، انا هون عندي فلفلة خضرة، جزر، بطاطا مثل ما نكون شايفين، راس توم، وانا عندي هون بانجان، كوسة، وبصل يابس. هلا مثل ما نكون شايفين انا هون هلا راح ابلش بتقطيع الخضرة، راح اباشر بالبطاطا وحطها بالمي مشان ما تسود ونحافظ على لونها لوقت اللي نقشر باقي الخضرة. مثل ما قلت لكم انا هون عندي تشكيلة خضرة، انا هلا راح اقشرهم كلياتهم واقليهم، اقليهم بالزيت، وبعدين راح اطبقهم على توم وكزبرة. وصفة اقتصادية بدون لحمة بدون فروج وكتير طيبة. هلا انا قطعت البطاطا لمكعبات، طبعا رح اقطع كل الخضرة هيك بهالشكل. انا رح اصفي البطاطا من المي واملحها واباشر بقلي البطاطا لوقت اللي قطعت باقي الخضرة. هلا مثل ما نكون شايفين انا عندي هون نص معلقة دبس بندورة، وعندي ملح وفلفل اسود وفلفلة حمرا ناعمة و7 بهارات، رح اخلطهم مع بعضهم. هلا انا هون رح اضيف فوقهم كمان نص كاسة مي، مثل ما قلنا دبس بندورة وبهارات ونص كاسة مي، رح اخلطهم مع بعضهم هدول واعيفهم على جنب لوقت اللي اخلص باقي قلي الخضرة. هلا هون مثل ما نكون شايفين انا قليت كل الخضرة، هلا رح اطبقهم مثل ما قلنا مع كزبرة وتوم. هلا انا هون حطيت الطواية على الغاز، انا رح احط شوي زيت الزيتون لحتى هيك اقلي الكزبرة والتوم، ما رح اكتر شوي. هلا قليت التوم والكزبرة، انا هلا رح اضيف الصوص فوق التوم والكزبرة، رح اعطيهم غلوة صغيرة وبعدين رح اضيف الخضروات. هلا هون غلى معنا الصوص، انا رح اضيف الخضرة، كل الخضروات اللي قليناهم رح نضيفهم فوق هذا الصوص. هلا انا هون ضفت البطاطا، بس هيك كم تقليبة لحتى اتاكد اختلطوا الخضروات مع الصوص، وراح اطفي الغاز. وهلا هون مثل ما انكم شايفين انا سويت شوية رز ومتومة لبن، بيطلعوا كتير طيبين مع الخضروات اللي قليناهم. مثل ما انكم شايفين انا سكرت بالصحن هيك شوية تشكيلة خضرة ورز ومتومة لبن، شايفين هالالوان بسم الله ما شاء الله، والطعم ولا اطيب من هيك. جربوا هاي الوصفة، صدقوني ما راح تندموا ان شاء الله. وهيك وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا واستمتعتوا معنا وحبيتوا الطريقة. بتمنى انكم تجربوها وما راح تندموا باذن الله. ومن فضلكم لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لحتى يوصلكم كل شي جديد. والسلام عليكم.